وللمزيد ينضم إلينا من القاهرة علي الفيل، عضو المكتب السياسي للجبهة الحرة للتغيير السلمي. أستاذ علي، مشاركة مجلس الشورى في السلطة التشريعية، ما مدى تأثير ذلك في مسار البناء المؤسسي في القاهرة؟ أعتقد أن خطاب السيد مرسي اليوم في مجلس الشورى وفي قاعة تحديدا قاعة مجلس النواب أعطانا مجموعة من المؤشرات الغاية في الخطورة والأهمية. نعم. حيث أن ما أتى به من أرقام للدين العام هي أرقام مفزعة، وما سرده السيد محمد مرسي أرقام ليست واقعية عن الوضع الاقتصادي المصري المتدني، وهذا ما أكده البيان الصادر عن البنك المركزي. أيضا هناك من ما تعرض له السيد محمد مرسي أنه لم يعترف بالمشاكل التي تمر بها مصر وتواجهها، مما يؤكد الإفلاس الفكري لجماعة الإخوان المسلمين، ولا توجد لديهم أي رؤى حقيقية للإصلاح الاقتصادي. أيضا هناك الحديث عن الدور التشريعي القادم لمجلس الشورى، والذي نعلم جيدا أنه الأغلبية العظمى به هي من التيار الأصولي الإسلامي اليميني، الذي نشدد هنا أنه قد يكون متطرف في بعض القوانين التي سترد خلال 60 يوم القادمة. أيضا ننوه أنه بجوار خطاب السيد محمد مرسي كان هناك دور يلعبه الدكتور عصام العريان والدكتور عصام الحداد بالاتفاق أو بالتوافق مع الإدارة الأمريكية، حيث رأينا مؤخرا التهدئة الواضحة التي لم تنفع لا الحفاظ على المصالح الأمريكية في المنطقة أو المصالح الصهيونية. أيضا هناك أمر غاية في الخطورة، أننا نوجه رسالة للسيد محمد مرسي أنه لابد أن يعي أن أمن جمهورية مصر العربية هو أهم بكثير من أمن الخليج. إن ما طرحه الدكتور محمد مرسي اليوم يذكرنا من حيث الشكل بالرئيس السابق المنحى عن حكم جمهورية مصر العربية، ويذكرنا أيضا بخطاب شهير للسيد أحمد عز حول الوضع الاقتصادي والرفاهية التي يعيشها المصريين، متناسيا أن هناك خفض في مدخل السياحة بنسبة 30% عن المسير. مرسي اليوم جدد دعوته لفعاليات المجتمع المدني للدخول في حوار. برأيكم ما هو سبب هذا الإحجام، وهل ترون أنه ربما ينطوي على أهداف سياسية مبيتة؟ أعتقد أن دعوة الدكتور محمد مرسي اليوم للحوار مع قوى المعارضة وقوى المجتمع في مصر هي دعوة مغلوطة، فكيف له أن يدعو إلى حوار وفي ذات التوقيت يتهم قوى المعارضة بالخيانة العظمى؟ هناك تم نصب قاضي تحقيقات للتحقيق مع قيادات جبهة الإنقاذ الوطني بتهمة الخيانة العظمى، بل أن هناك الكثير في الأيام القادمة بالنسبة للإعلاميين وخلافه. أعتقد أن دعوة الحوار لا جدوى منها في ظل إنكار دائم لقوى المعارضة الموجودة على الساحة. من القاهرة علي الفيل، عضو المكتب السياسي للجبهة الحرة للتغيير السلمي، شكرا جزيلا لك.